السلام على مشاهدينا في العالم العربي أينما كنتم، مساء الخير. ضيفي صاحب كلمات من بلاد الأبجدية، انطلق هذا الشاعر من العراق ليتغنى بكلماته فيما بعد جميع العربي من أغان لمشاهير الفنانين العرب، كريم العراقي. ضيفي يحمل بداخله العراق بعد أن غادره، عاش الحرب والسلم وعايش كل أحلام ومآسي العالم العربي، يحمل كلمات ومشاعر رومانسية تعبر عن قصص الحب الحقيقية منها والتي نتمناها أن تكون. كريم العراقي شاعر تعجز الكلمات عن تقديمه، فكيف لي أن أقدم صانع الكلمات كريم العراقي؟ الشمس شمسي والعراق عراقي، ما غير الدخلاء من أخلاقي، داس الطغاة على جميع سنابلي، فتفجر الإبداع من أعماقي. أجريت في الصخر العقيم جداولا، وحملت نور الله في أحداقي. أنا منذ فجر الأرض ألبس خوذتي، ووصية الفقراء فوق نطاقي. قدري بأن كل الحروب تجيئني، مجنونة تسعى لشد وثاقي، وتحالفت كل الشرور لمقتلي، فأغطتها بتماسك الخلاقي. يعدو صهيل الحزن بين مفاصلي، أضحى صديقي، كنيتي، ميثاقي. وأنا الجميل السومري البابلي، كانت يدي قيثارة العشاق. هرب الطيور حين ضاع أمانها، وكأنني شجر بلا أوراق. لكنما همس الزمان بمسمعي، يفنى الأسى وجبين عزك باقي. فالشمس شمسي والعراق عراقي، ما غير الدخلاء من أخلاقي.